جدك ابن اخو عمك، شو يصير منك؟ يا لهوتي، صالك ازعل منك. اي والله. اي يمه فدوه، جدك اخو عمك. جدك اخو عمك؟ جدك ابن اخو عمك، شو يصير منك؟ شنو؟ غربة. لا حياة، شو صف؟ لا، قرايب. شو صف؟ رحت للرابع. ان شاء الله النجاح. شاطرتي؟ يصير عم ابوي اعتقد. لا. ما اعرف، يعني ما ادري. شوية. استبروا. شلون بنفكر؟ خلينا نفكر. جدي ابو ابويا. لا، جدك ابن اخو عمك، شو يصير منك؟ جدي ابن اخو عمي. شنو؟ ايش تفكر؟ صوت عالي. دا اقول يا جدك ابو اخو ابو ابو عمك. ابو فدوى للطاقة حبيبتي، ان شاء الله دائما هاي الضحكة. شكرا حبيبتي. حياتي، بس احنا اهم شيء هذا وجهك الحلو. إيه. على.